خير الراحمين. يا رزاق ارزقنا، هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اشف أنت الشافي. اللهم يا هازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم. فتنتقي من أسماء الله اسما يوافق المسألة التي تريدها، ولا يشرع لك أن تقول اللهم ارحمني فإنك أنت شديد العقاب، أو اللهم ارحمني فإنك أنت الجبار، إنما ارحمنا وأنت خير الراحمين. فهكذا يقال. وبعد، كم لله من الأسماء الحسنى. ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن لله 99 اسما 100 إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة. فهكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلا أن جمهور العلماء يقولون لله أكثر من 99 اسما، وإنما 99 التي ذكرت في الحديث خصت بفضيلة، أن الذي يحصي هذه 99 يدخل الجنة، ولا يمنع أن يكون لله أسماء غير هذه 99. قالوا: وذلك لدليلين. الدليل الأول حديث الشفاعة الطويل، وفيه أن الناس يذهبون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألونه الشفاعة، قال: فأخر لربي عز وجل ساجدا، فيفتح الله علي بأنواع من المحامد والثناءات لا أحصيها الآن. فقال الجمهور إن قوله صلى الله عليه وسلم فيفتح الله علي بأنواع من المحامد والثناءات لا أحصيها الآن دليل على أن الله له أسماء يحمد بها غير تلك المعلومة. وأيضا استدلوا بحديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أصاب أحدا هم ولا حزن ولا غم ولا كرب حتى الشوكة يشاكها، أو ما أصاب أحد قط هم ولا حزن ولا كرب فقال: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك، هذا الشاهد، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. فقالوا إن قوله عليه الصلاة والسلام أو استأثرت به في علم الغيب عندك دليل على أن الله سبحانه استأثر عنده لنفسه أسماء حسنى لم يعلمها الخلق. وهذا الحديث الذي اللهم إني عبدك إلى آخره في سنده رجل يقال له أبو سلمة. أبو سلمة اثنان: هل هو الثقة أم أنه المجهول؟ والظاهر أنه المجهول وعليه لا يثبت الخبر.
هذا. وقد ورد تعديد الأسماء الحسنى بعد أن قال عليه الصلاة والسلام: إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة. وتلا: هو الله الذي ذكر الأسماء: هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار إلى آخر ذلك. وهذه زيادة مدرجة أدرجها الوليد بن مسلم، ولا يثبت تعديد الأسماء أو تعيين الأسماء عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. لا يثبت تعيين الأسماء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، فإن الله قال كما سمعتم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسماء. ما معنى الإلحاد في أسماء الله؟ لذلك صور، منها ما كان على عهد أهل الشرك، كانوا يأخذون من أسماء الله أسماء ويطفونها على الآلهة، فيأخذون من اسم الله العزيز اسم العزى ويطفونه على صنم، أو من اسم الله المنان يأخذون مناة، ويأخذون من اسم الله من العزيز يأخذون من العزى، والمنان يأخذون منه المنات، ومن لفظ الجلالة الله يأخذون اللات. فهذا نوع من أنواع الإلحاد في أسماء الله. ومن الإلحاد في أسماء الله أن تسميه سبحانه وتعالى بغير اسمه، أو أن تعطل أسماء الله سبحانه وتعالى. وثمة صور أخرى. هذا. وعند جمع الأسماء الحسنى لله سبحانه لا يستطيع شخص أن يقول: أنا جمعت الأسماء الحسنى كلها بلا نزاع. ذلك لأمور نود بيانها. من هذه الأمور أن الأسماء الحسنى تستخرج من كتاب الله، تستخرج من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي السنة أحاديث اختلف العلماء في صحتها، فمنهم من يراها صحيحة ومنهم من يراها ضعيفة. فالذين يصححونها سيعتمدون الاسم، والذين لن يصححوها أو ضعفوها لن يعتمدوا الاسم. مثال لذلك مثلا حديث إن الله حي ستير. إذا صححت الحديث سأخذ منها اسم الحي، وكذلك الستير. إذا ضعفت الحديث لن أعتمد لا هذا ولا ذاك. وكذلك الحديث الذي ورد فيه أن الله عز وجل أن النبي دعا ربه بقوله: يا حنان يا منان. إذا صححته سأثبت اسم الحنان، إذا لم أصححه لن يثبت اسم الحنان. وكذلك الحديث الذي ورد فيه أن الله جواد أو أن الله محسن. إن صححت الاسم الحديث صححت من ثم الاسم، فسيكون من أسماء الله الجواد وأسماء الله المحسن. فهذا وجه
لن تستطيع أن تأتي فيه بشيء لا تخالف فيه، إنما إذا أتيت بشيء فستجد بعض الاعتراضات عليك من فئة لم تصحح الخبر، والله أعلم. لذلك إذا جئت إلى الكتاب العزيز ستجد بعض الإشكالات في الأسماء المفردة والأسماء المضافة. مثلا خير الرازقين، هل آخذ منها اسم الرازق أو لا أخذه؟ خير الناصرين، هل آخذ منها اسم الناصر أو لا أخذه؟ هذا تقعيد، ماذا ستصنع؟ فإن قلت سآخذ من خير الناصرين اسم الناصر ستخالف بمن يقول لا يصلح هذا، إنما نأخذ الاسم كما هو، خير الناصرين، فستقع في اختلاف مع غيرك في تعديد هذه الأسماء. وعلى ذلك وفي ذلك أشياء كثيرة، خير الناصرين، خير الغافرين. وكذلك نور السماوات والأرض، هل تأخذ منها اسم النور؟ كذلك غافر الذنب، قابل التوب، هل تتركها كما هي أو ماذا تصنع؟ أي الوجهتين اخترت ستجد من ينازعك فيها. وبعد أيضا سترى أمورا أخرى، كمثلا الله المستعان على ما تصفون، وفي السنة الله المستعان، هل ستأخذ منها اسم المستعان أو أنك لن تأخذ اسم المستعان؟ رابعا هناك الأفعال، هل تشتق منها أسماء أو لا تشتق؟ مثلا قلنا فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين، هل آخذ من الفعل أنعم أن من أسماء الله المنعم؟ كذلك والله يحيي ويميت، هل آخذ من ذلك أن من أسماء الله المحيي أو من أسماء الله المميت أو لا أخذها؟ وكذلك أحيانا الصفة، هل تكون اسما أو أتركها في بابها على بابها؟ مثل إن الله طيب صفة ولا فعل ولا اسم؟ صفة. هل أقول إن من أسماء الله الطيب؟ إن الله جميل يحب الجمال، هل آخذ من أسماء الله الجميل أم لا؟ فقلت وهو وتر يحب الوتر، هل آخذ من أسماء الله الوتر أو لا آخذ من أسماء الله الوتر؟ وهكذا الأسماء التي جاءت مفردة في كتاب الله، مثل غير محلاة بالألف واللام، مثلا والله عفو، هل آخذ منها اسم الله العفو وهي جاءت بدون ألف ولام، أم أتركها كما جاءت والله عفو غفور؟ فكل هذه أمور تجعلنا نقول لا يستطيع أحد القطع بأنه جمع كل أسماء الله الحسنى بلا منازع. فلذا ترى أن هناك أسماء لله سبحانه وتعالى اتفق عليها كاسم الله لفظ الجلالة الله،
لا يختلف فيه أبدا، بل الإجماع على أنه من أسماء الله، بل قال جمهور العلماء إنه اسم الله الأعظم، إنه اسم الله الأعظم، كذا قال جمهور العلماء. فإن قال قائل لماذا إذن ندعو به ولا يستجاب لنا؟ فجوابه أننا لم نستوفي شرائط الإجابة ولم نستوفي شرائط الدعاء، فلذلك تتخلف الإجابة. مثلا أنت تدعو به تقول يا الله أو تقول اللهم، فمعنى اللهم يا الله، ولكن مطعمك حرام فلا يستجاب لك. قل اللهم ارزقني وأنت قاطع للرحم لا يستجاب لك، وأنت ظالم لا يستجاب لك، لم تستوفي شرائط الدعاء. هناك أسماء لله متفق عليها كلفظ الجلالة الله، وقد قال تعالى هل تعلم له سميا، أي من تسمى الله، لا نعلم أحدا تسمى الله إلا رب العزة سبحانه وتعالى. وقيل هل تعلم له سميا، أي هل تعلم له شبيها ومثيلا ونظيرا. طبعا لا نعلم لله شبيها ولا مثيلا ولا نظيرا، وقد قال تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إذا انتقلنا إلى اسم من أسماء الرحمن، لا اختلاف بين أهل الإسلام في أن الرحمن من أسماء الله سبحانه وتعالى. قال تعالى الرحمن علم القرآن، وتسمت سورة من سور الكتاب العزيز باسم سورة الرحمن. ولكن أهل الشرك كانوا ينازعون في ذلك، فمنهم من كان يثبت اسم الرحمن لله، ومنهم من كان ينفيه. أما المثبتون لاسم الرحمن قالوا كما في سورة ياسين وما أنزل الرحمن من شيء، فأثبتوا اسم الرحمن. وكذلك أما النفاة فذكر الله مقولتهم إذ قال وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم كفورا. هناك اسم الرحيم أيضا من المتفق عليه، وإن كان أهل الشرك أيضا ينفونه. قال سهيل بن عمرو لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما ندري ما الرحمن وما الرحيم، اكتب باسمك اللهم. ولكنه عند أهل الإسلام ثابت، ونحن في كل صلاة نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وأسماء أخر لله متفق عليها، والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور، كلها أسماء متفق عليها وعلى شاكلتها أسماء، وأسماء منازع فيها كالتي سمعتم، كالتي تنبني على حديث قد يكون صحيحا وقد يكون ضعيفا، فالمصححون سيعتمدون الاسم والمضاعفون لن يعتمدوا الاسم. فهناك أسماء متفق على صحتها وأسماء منازع فيها وأسماء لم يثبت بها أي خبر، لم يثبت بها أي خبر. هذه الأخيرة
لا يجوز التسمي بها، يعني لا يجوز أن التعبد بالتسمية لها، كعبد المطلب مثلا. عبد المطلب، المطلب ليس من أسماء الله الحسنى. أو عبد النعيم، شخص يسمي نفسه عبد النعيم، النعيم ليس من أسماء الله الحسنى. وهكذا عبد القاري، أسماء كثيرة لا تجد لها مستندا، فضلا عن الأسماء التي بها أو في ألفاظها الشركيات، كعبد المسيح أو عبد الحسين أو عبد فاطمة أو عبد علي أو عبد الحسن. فكل هذه محرمة ولا تجوز. نستطيع أن نقول إن من أسماء الله الحسنى أسماء لا اختلاف فيها، وأسماء فيها بعض الاختلاف، وأسماء نسبت لله ولا يوجد عليها دليل لا من كتاب الله ولا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكما أسلفت فهناك اختلاف في إدخال هذه الأسماء، مثل في إدخال المضافات: الله نور السماوات والأرض، هو أهل التقوى وأهل المغفرة، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. كذا الأسماء المصدرة ذو الجلال والإكرام، هل يكون اسما؟ نقول من أسماء الله ذو الجلال والإكرام مسألة نازع فيها بعض العلماء بعض النزاع هذا. وقد أورد العلماء قيدا لكون الاسم من الأسماء الحسنى أو قيودا. من هذه القيود أن يصلح الاسم للدعاء به، يصلح الاسم للدعاء به. قل مثلا: يا رزاق ارزقني، يا غفور اغفر لي، يا غفور اغفر لي. لكن مثلا حديث كحديث الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تسبوا الدهر، قال الله تعالى: لا تسبوا الدهر فإني أنا الدهر. لا يصلح أن تقول يا دهر أصلح لي شأني، فهو لا يدخل في الأسماء الحسنى لهذا الغرض، لا يدخل في الأسماء الحسنى لهذا الذي قد ذكر. أما أن تقول مثلا يا ماكر تصف الله بهذا، هذا كاصطلاح بهذه الطريقة ليس له مستند، إنما الوارد وهو خير الماكرين، ورد امكر لنا ولا تمكر علينا، لكن لا يتسمى الله باسم الماكر، لا يتسمى باسم الماكر. فهذه إجمالا بعض الأضواء التي تلقى على الأسماء الحسنى وعن كيفية التعبد لله بها. كان مثلا تتعبد الله باسمه السميع، فينبني على هذا عملك أنك لا تتكلم إلا بخير، لأن الله يسمعك. البصير، تتعبد الله بمراقبته إذ هو بصير يبصرك سبحانه وتعالى. وفي معرض الثناء على الله بأسمائه سبحانه وتعالى: قل اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أما الدعاء بها فقد سلفت الإشارة إليه، وعليك أن تقف على بعض معانيها حتى تتعبد الله بها على حق وصواب. فمثلا لفظ الجلالة الله، قال العلماء في معناه الذي أو المألوه الذي تعبده الخلائق حبا وخوفا، حبا فيه ورهبة منه وإجلالا وتعظيما، هو المعبود بحق سبحانه وتعالى.
تجد بعض العلماء يفرقون بين الرحمن وبين الرحيم، فيقولون الرحمن وسعت رحمته كل شيء في الدنيا، أما الرحيم فكان بالمؤمنين رحيما. ولا يعترض على هذا بقوله إن الله بالناس لرؤوف رحيم. إذا حملنا الناس على المؤمنين اندفع الإشكال، وإذا حملنا الناس على العموم فتكون رحمته بهم إنما هي في الدنيا، إنه في الآخرة يعذب أهل الكفر، والله تعالى أعلى وأعلم. هكذا ينبغي أن تعلم معنى أسمائه حتى يسهل عليك الدعاء بها، وحتى يسهل عليك أيضا التعبد بها، ويسهل عليك الثناء بها. لأن الجهل بأسماء الله الحسنى قد يجعلك تيأس من رحمة الله سبحانه وتعالى. قد الجهل بها قد يجعلك تتعبد عبادة خطأ، قد يجعلك تجهل في هذا الباب. ولقد ورد عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: جلس 3 نفر قرشيان وثقفي، أو ثقفيان وقرشي، فقال أحدهم للآخرين: أترى أن الله يسمع ما نقول؟ قال أحدهم: إن جهرنا سمع، وإن لم نجهر لم يسمع. قال آخر: إن كان يسمع إذا أسررنا فيسمع إذا جهرنا. نزل فيهم: وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم، ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون، وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فالجهل بأسماء الله قد يحملك على اليأس من رحمة الله، وعلى أن تعبد نفسك أو ولدك لغير الله، كالذي يقول عبد المسيح أو عبد حسين أو عبد علي أو عبد فاطمة إلى غير ذلك، والله تعالى أعلى وأعلم. هذا. ومن أسماء الله عز وجل القدوس، ومن معانيها الطاهر من كل نقص ومن كل عيب. ومنه: لا قدست أمة لا يؤخذ لضعيفها من قويها، ولا لفقيرها من غنيها. ولله جملة أسماء الحديث عنها وعن شرحها يطول، فأفتح الباب لإخواني إذا كان عندهم سؤال أولا في هذا الصدد، والله أعلم. تفضل. لفظ كهذا اللفظ فإن الله لا يمل حتى تملوا، نمره كما جاء، نمره كما جاء. بارك الله فيك. نعم، تفضل. نعم. كيف نميز بين الاسم والصفة؟ كيف تميز بين الاسم والصفة؟ الصفة شيء يوصف به الاسم، الصفة شيء توصف به الذات. تقول مثلا أحيانا يشترك الاسم مع الصفة، يشترك الاسم مع الصفة. فالله مثلا كريم موصوف بالكرم، واسمه الكريم، واسمه الكريم. الله سبحانه وتعالى رحيم، واسمه الرحيم. أن يصعب التفريق، أحيانا يصعب التفريق بين الاسم والصفة، فأحيانا يتحد الاسم مع الصفة، يصلح أن تطلق عليه صفة ومنها تأخذ اسما كرحيم، تأخذ منها صفة الرحمة
واسم الرحيم. لكن مثلا إن الله طيب، صفة الطيب معلومة، لكن هل تأخذ منها اسم الطيب؟ فورد في ذلك القولان. وذلك أنت إذا رأيت العلماء الذين صنفوا في الصفات من الأولين أعداد كبيرة صنفت في أسماء الله الحسنى، وعملت جدولا مثلا تقول ما الاسم الذي، يعني مثلا تقول الاسم في خانة مثلا، وكتاب القرطبي، كتاب ابن العربي، الكتب التي صنفت في الأسماء الحسنى، فتجد مثلا لفظ الجلال الله مشترك في كل هذه الكتب. تأتي للفظة الوتر تجد منهم من يثبته ومنهم من يحذفه. تجد مثلا الطيب نفس الشيء، نفس الباقي، اسم الباقي من يثبته ومن لا يثبته. فستجد الاختلافات. فالصفة هي شيء توصف به الذات، توصف به الذات، قد يتحد، قد تكون اسما وقد لا تكون إلا صفة، والله أعلم. طيب نعم تفضل. واحد تنازع في الاسماء اللي بتبدا بدون. ايه؟ بتقول ان الاسماء اللي بتبدا بدون، ولا حضرتك بتقول الاسماء اللي بتبدا بدون في ما بين العلماء تنازع ما بين. يعني مثلا ذو الجلال والإكرام، هل أعتبرها اسم من أسماء الله أو أتركها كما هي؟ الأميل للنفس أن تترك كما هي. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمه. ذو مغفرة، هل أخذ منها ذو المغفرة؟ واضح؟ أبارك. نعم تفضل. من أحصاها خرج الجنة. قوله صلى الله عليه وسلم من أحصاها، للعلماء فيه أقوال: من أحظاها، من فهمها، من حفظها، من حفظها وعمل بها. فثمة أقوال متعددة في هذا الصدد. نعم. أفضل الأسماء وصى بها الرسول؟ ما في أسماء وصى بها الرسول. الحديث الوارد في اسم الله الأعظم لا يصح. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. لا يثبت عن رسول الله عليه الصلاة والسلام. تفضل. أفضل الكتب بشرح أسماء الله عز وجل. تناول اسم لا تستطيع تقول أفضل الكتب، لا تستطيع أن تقول أفضل الكتب على الإطلاق، لأن هذا يجيد في باب وذاك يجيد في باب وذاك يجيد في باب. والله سبحانه وتعالى قد قال فوق كل ذي علم عليم. لكن لا تستطيع. قد أقول لك أفضل الكتب من وجهة نظري ولا يكون. نعم. الاسم نفسه. ها؟ هل تحقيق الذات الذات العلمية الاسم نفسه يرتبط بوجود سبب؟ يرتبط معاه وجود سبب؟ مش فاهم. يعني مثلا تحقيق الذات في الاسم بيرتبط معاه وجود سبب؟ لم أفهم. يعني أنا بفهم مثلا يعني السيدة مريم رضي الله عنها وأرضاها قيل فيها أنها من أفضل أربع نساء العالمين. فإن سميت ابنتي مريم هل جزيت أو جزيت باسمها ابنتي مريم من اسمها لقول سبب لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت أعلم الحمد لست شيء كل طفل ينطق باسمه الله أعلم. كده سامح؟ كلامك طلع غلط. يعني شكل مثلا ضرب مثال مثلا في خلق الشيطان. ايه؟ يعني قيل ان خلق الشيطان هو خير لغيره شر لنفسه. فقالوا ايه لولا ان خلق الشيطان لما تحقق ذات الله عز وجل. لا تضيع وقتنا. انت ماذا تريد بفصيح العبارة؟ ها؟ هل دلوقتي تحقيق الذات يكون معاه وجود سبب؟ تحقيق الذات بوجود سبب. مش فاهم. انت هتعمل اللاوعي في اللاشعور وكلام ايه اسئله. نعم. ايه؟ يعني مثلا التسمية الذكر بالأسماء الحسنى
صبرا. هذا لنا فيها ضابط. يعني مثلا الله من أسمائه الحي، قال عليه الصلاة والسلام أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. فأخوكم يسأل هل يشرع يقول حي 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 كده؟ بنرجع إلى هذا صورة من الصور احنا بنعلمها، عزيز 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 عزيز. فهذا من البدع، ده من الإلحاد، ده من البدع التي لم تكن على عهد الرسول. ولكن بعض الناس يستعمل استعمالا يقول علاج مثلا علاج أي مرض، اذكر أي مرض كده في قار الظهر اسمه ايه؟ يجيب له اسم كده يعني. لا مو الذي أرمي إليه أن بعض المعالجين يأخذون اسما من أسماء الله يتناسب مع المرض الذي أنت تعاني منه. مثلا إذا كنت مصابا بالزكام يقول مثلا يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، فيأخذ اسما من أسماء الله يعالج به كل مرض، يعالج به كل مرض. يقول لك اسم السميع يعالج به الذي عنده شيء في أذنه، يا سميع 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 سميع، يقول لك كلها 1000 مرة. كل هذه من البدع والخرافات. نعم. إن الله يتنزل إلى السماء الدنيا في الثلث الأخير من الليل. عايزين طبعا حديث بالنسبة لقنوت الفجر. قنوت الفجر هل في ظل الأحداث دي ممكن نقنط كل يوم ولا إيه بالظبط؟ في ظل الفتن اللي إحنا فيها طبعا قنوت الفجر في النوازل يستحب ويشرع. قنوت الفجر خلينا واحد بس. قنوت الفجر مشروع في النوازل. قنوت الفجر مشروع في النوازل، ونحن نقنط هذه الأيام أن الله يكشف الكرب ويزيل الغم. اللي دول بس محتاجين لا عفوا يسأل احنا أسئلة بس لما نجاوب عنها. هل اسم الراضي عبد الراضي والحاكم من أسماء الله؟ ليس هناك دليل ثابت عليه. أولا نأخذ الأسئلة المتعلقة بالأسماء الحسنى. اسم عبد النبي لا يجوز. اسم عبد النبي لا يجوز. يسأل عن كذا سؤال عن جماعة داعش. أنصحكم بعدم الذهاب إليها وعدم الانضمام إليها لعدة علل وعدة اعتبارات. عدة اعتبارات، لعل المقام يسمح بالحديث المفصل عنها في وقت لاحق في وجود صحة إن شاء الله تعالى. طيب يا إخواني، الأسئلة طويلة بس مرهق سمحوني اليوم الليلة نسأل بعض الأسئلة لبعض إخواننا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما معنى قول الله سبحانه وتعالى يسألونك كأنك حفي عنه؟ يسألونك كأنك حفي عنها. ها يسألونك كأنك حفي عنها
كل الإجابات غلط. إيه؟ جميل. ابعد عنها بعيد بعيد بعيد. ابعد عنها بعيد عنها. غلط، كل الإجابة غلط. هي يسألونك عنها، يسألونك عنها، حفي لها معنى آخر، يعني كأن تصبر علينا. يسألونك كأنك حفي، جملة اعتراضية، والمعنى يسألونك عنها كأنك حفي بهم مهتم بهم، أو كأن لك منزلة عند الله والله يحتفي بك أي يهتم بك. واضح الكلام؟ طيب سؤال. الله يقول وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، صح كده؟ فهنا عدل وفضل. جزاء سيئة سيئة مثلها عدل، فمن عفا وأصلح فضل. أنا أريد آية في هذا المعنى. ده أخونا اللي كان يتكلم على اللي كان يسأل السؤال عن الذات. أنت فهمت السؤال؟ الله يأمرنا بالعدل ويرشدنا إلى الفضل، فيقول وجزاء سيئة سيئة مثلها، هذا عدل، مظبوط كده؟ فمن عفا وأصلح فأجره على الله فضل. اذكر آية في هذا المعنى أخرى. أيوه، وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عاقبتم به. الثاني ولا يأتلوا للفضل منكم والسعة. لا. نعم. ما هي؟ أنا لا أريد آية في العفو، أريد آية في الجزئيتين معا فيها عدل وفضل. برضو مش أحسنت. كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فعدل وفضل. ماشي. غيره. لا. سؤال آخر. شخص دعا على شخص، دعا على شخص، أم دعت على ابنها، تروح الله يفعل بك ويفعل، وبعد مدة تبين لها خطأها، فهل يجوز لها التراجع عن الدعاء أو لا يجوز؟ مع ذكر الدليل، يعني المطلوب دليل على جواز التراجع عن الدعاء. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعظة وعدها إياه. ماشي. فلما تبين له أنه استغفر إبراهيم لأبيه تراجع عن الدعاء، فلما تبين له أنه عدو لا تبرأ منه. طيب آخر، دليل آخر. النبي صلى الله عليه وسلم لما دعا على السيدة عائشة وبعد كده قال اللهم اني بشر اغضب كما يغضب البشر فايما يعني مسلم دعوت عليه. دي خاصة برسول الله. هي اللي يجوز لي كده؟ قال يا رب أي واحد أدعو عليه اجعلها رحمة. يعني هذا امر خاصة خاصة. نعم. نعم. حديث النبي عليه الصلاه والسلام قال من حلف على شيء ثم راى او بدا له من حلف على شيء فرأى غيره خير منه ليس في الباب. نعم. النذر أن يطيع الله. ايه اللي دخل من نظر ان يطيع الله فليطيع؟ قال روح ان ربي اني يئدني من اهلك وان وعدك الحق. ماشي. قال لا تسالني ما ليس لك. ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق. قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. أحسنت. طيب من يذكر دعاء عند الكرب وإن كان ضعيف الإسناد؟
حدثنا ما عن ثم الله ونعم الوكيل قال ابراهيم حين القي في النار وقال محمد حين قيل لا ان الناس حسبي الله ونعم الوكيل في الكرب. أولاد الشيء معلش لا اله الا الله لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.